بسم الله الرحمن الرحيم. النهاردة يوم الأحد 26/6 لسنة 2022. عندنا حاجات جامدة جدا، حاجات تحف وشوش وألوان، جميع الألوان اللي انتوا عايزينها في القطط الشيرازي موجودة. عندنا الهيمالايا، عندنا الكاليكو، البارتي كولر، عندنا المشمشي بدرجاته، مشمشي في ابيض، عندنا الالوان اللي بنقول عليها قريبه من درجات الرغدول. شايفين يا جماعه؟ بسم الله ما شاء الله على الالوان. عندنا الابيض في مشمشي، عندنا الكاليكو، عندنا الابيض في رصاصي خفيف، عندنا الابيض في مشمشي، عندنا المشمشي التقيل الدم التقيل، عندنا الهيمالايا الوش الجميل درجات الهافات بقى، بداية الهافات، عندنا الباندا بدرجاتها وبألوانها. زي ما انتم شايفين كده، كل مرة بوريكم فين الولاد وفين البنات. تاني بقول لكم عنوان المحل بتاعنا: شارع عبد السلام الشاذلي بجوار الكوبري العلوي، مدينة دمنهور، محافظة البحيرة. رقم التليفون بتاعنا 011 40 80 70 60. بوريكم المستويات اللي عندنا من القطط. انت النهارده لو عايز قطة لابنك او لبنتك، عايز تجيب هدية لابنك او لبنتك بمناسبة النجاح، تعالى اشتري احلى واجمل قطط شيرازي موجودة عندنا هنا في مدينة دمنهور، محافظة البحيرة. هوريكم الحاجة اللي موجودة عندنا النهاردة. برضو بنأكد يا جماعة، الجو حر، صيف وما أدراك ما الصيف، ناخد بالنا من درجة الحرارة في الصيف. عندنا أول حتة النهاردة بنقول عليها درجات المشمشي الفاتح أو البيجات الغامق، بنقول عليها ده ولد، عمر 45 يوم، كيس قطن، شعر طويل وتقيل زي ما انتم شايفين يا جماعة. بسم الله ما شاء الله، الشكل بيتكلم عن نفسه، درجات الالوان بتتكلم عن نفسها. انا هوريكم دلوقتي الحاجه ديت وهي معروضه على السجاده الخضراء بتاعتنا. عندنا كمان الابيض في مشمشي، ودي بنوته زي ما انتم شايفين كده، ابيض في مشمشي، جميله، مستوى اقل شويه، عشان في ناس تقول طب احنا عايزين قطه مستوى اقل شويه سعرها اقل شويه. موجود، كل الدرجات دي موجودة. عندنا كمان أول درجات بقى الهافات، شايفين الوش هيمالايا اورنجاية حلوة كده، نقول عليه هيمالايا اورنج فيس. الوش أول درجات الهاف، عينين زرقاء، عينين زرقاء. شايفين الشقاوة الولاد أشقية. ده ولد، ده ولد، مش عايز أقول لكم النظافة إيه. ديل برتقاني، ودان برتقاني، من الحاجات المميزة جدا. نيجي بقى الحتة دي احنا شفناها امبارح، حتة بارتي كولر كاليكو، دي قلنا عليها بنت، دي بنوتة، شعر تقيل، دبدوبة، دباديب يا جماعة، احنا عندنا دباديب. شايفين الدبدوبة عاملة ازاي؟ شعر تقيل جدا وغزير جدا، مستويات ممتازة. نيجي بقى على الحته المشمشي في ابيض. بصوا برضو يا جماعه، شايفين الشعر، الوش، ولد، شغل تقيل، دم تقيل. يعني ايه دم تقيل؟ مش انه يعني مش كوميدي، يعني مش ما بيضحكش، لا، دم تقيل يعني سلالات اصليه، حاجات شيرازي تركي جايه من اهالي اصلي. احنا هنا في دمنهور او في مصر الانتاج ده للاسف ما بنقدرش نعمل له اوراق. هنعمل له اوراق ازاي اذا كان هو موجود داخل البلد؟ اما لو الحاجات بتيجي من بره البلد بنعمل لها ورق. شايفين بقى الالوان، شايفين الشغل بقى اللي هو القريب من لون الرغدول التركي. ابيض، ديل رصاصي، وش رصاصي، عينين عسليه، بنوته، برضو الشعر التقيل الغزير الجميل، الديل، الشقاوة زي ما انتم شايفين كده. قطط عسل، قطط تجنن. كمان درجات الباندا بقى، اسود ميال
للدرجة الفاتحة مع الابيض مع تلطيشات مع لون الوش مع لون العينين اللبني. بقى حد شاف اللون ده مع العينين اللبني ده؟ شايفين العينين؟ تخيلوا القط ده لما يكبر هيبقى شبه ايه، هيبقى شكله ايه. وده ولد شعر تقيل، درجات الباندا زي ما انتم شايفين كده، 1 2 3 4 5 6 7 دول موجودين النهارده في محل كوكتيل بدمنهور زي ما انتم شايفين كده. قطط تجنن. عنوان المحل محافظة البحيرة، مدينة دمنهور، شارع عبد السلام الشاذلي، شارع عبد السلام الشاذلي بجوار الكوبري العلوي، بجوار الكوبري العلوي. رقم التليفون بتاعنا 011 40 80 70 60 او واتس على نفس الرقم 011 40 80 70 60. ناخد بالنا اليومين دول اكل القطط لازم يا جماعه يكون في اكل فريش، اكل طازه، اكل طري، حتت سمك، حتت لحمه، حتت فراخ، كبد، فراخ مسلوقه. لازم يا جماعه ناكل قطع لحوم. القطط دي بطبيعتها بتحب اللحوم بجميع انواعها. اللحوم بتفرق معاهم، تفرق معاهم في الحجم، تفرق معاهم في القوه، بتفرق معاهم في النشاط. درجة الحرارة دي تحتاج دايما مننا تغيير المية باستمرار، لازم نغير المية باستمرار. انا يا جماعة يعني بصراحة عجبني قوي لون العين مع الشكل ده، بصراحة من الحاجات النادرة جدا اللي انا الاقي لون العين الازرق مع الشعر الاسود في درجة قطة واحدة. زي ما انتم شايفين كده، من الحاجات اللي دايما بقولها يا جماعه الاكل يكون دايما فريش، الاكل يتغير اول باول في درجه الحراره اللي احنا شايفينها دي. يفضل دايما باستمرار يا جماعه تغيير الميه، تغيير الميه. بلاش القطط كمان ما بتاكلش حلويات. في ناس عندها معلومه غلط اللي احنا ندي القطه جاتوه، مصاصه، شوكولاته. الحاجات دي من الحاجات الغلط جدا جدا. خضتني عليها، خلتني قلت دي هتقع. القطط او الحيوانات في المجمل ما بتحبش الحلويات الكتير، ده غلط. لازم ناخد بالنا من الحاجات دي، غلط غلط غلط. كل ده موجود عندنا النهارده في محل كوكتيل بدمنهور. اتمنى تكون القطط بتاعتنا والحاجات الحلوه بتاعتنا تكون عجباكم. عندنا كمان اللي عايز العصافير، اللي بيحب العصافير والبغبغانات، عندنا البينو فرنساوي، عندنا فيشر، عندنا كناريا، عندنا زبرة، عندنا جاوا، عندنا باركاديلو اللي هو الروز بجميع درجاته. كل حاجه. شايفين يا جماعه القطه قد ايه؟ شايفين القطه؟ شيلوا يا زيد، شيلوا يا زيد من عندي. قطط شقيه جدا وجميله جدا زي ما انتم شايفين. كل ده الالوان اهي من فوق، شايفين الالوان والدرجات. ربنا يحسن سوقهم يا رب، ادعوا لنا بجد. يعني انا لفت نظري بوست محل واحد صديق لينا اسمه محمود، لما صور قط في منتهى الجمال، ربنا كان يبارك له فيه يا رب، كان جميل جدا وبسم الله ما شاء الله عليه. وتاني يوم صور نفس البوست وصور صورة القط وبيقول يجرى ايه لو قلته بسم الله ما شاء الله. مصور القط ميت. القط كانت صحته جميلة جدا وصحته ممتازة. كان يجرى ايه فعلا اللي يشوف القطط ويشوف الحاجة يقول بسم الله ما شاء الله. مش كل الناس عينيها وحشة، في ناس محترمة جدا عينيها كويسة جدا، تشوف الحاجة بتقول بسم الله ما شاء الله وفعلا ما بتحسدش. وفي ناس من غير ما بتاخد بالها عينيها رصاص. الحمد لله اللي احنا عندنا حاجة مميزة، الحمد لله اللي احنا عندنا شغل كويس. اتمنى من ربنا اننا نبيع ونشتغل علشان فعلا احنا فاتحين بيوت. كل سنة وانتم طيبين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.